أيها الحفل الكريم مشاهدينا متابعينا الأعزاء، إذا شاهدنا أشواط الكبار في هذا اليوم بتاريخ 10/10/2020. كان رقم مميز في صباح تحديات الحول والزمول. شاهدنا أيضا على أرضية ميدان الظفرة بمدينة زايد الشوط الأول، شوط الدلال المحليات الأصايل، وجاءت الغزيل كالعادة دائما تحتوي ذلك الشوط بعرضها الجميل وتوقيتها المتميز. 9 دقائق و42 و2 جزء من الثانية لسلطان بن زايد بن عبد الله المزروعي بمتابعة إشعار السيد محمد بن ساري بن بلوش. تهانينا والناموس. أما في شوطنا الثاني فشاهدنا شوطا جميل للغاية، شوط الحول المهجنات الأصايل، فجاءت انتباه في موعد مع الناموس. سعيد بن عبيد بن مريمان العامري قطعت مسافة السباق في زمن وقدرة 9 دقائق و42 و9 أجزاء من الثانية. أما في شوطنا الثالث وكان الموعد مع الزمول المحليات الأصايل، وهو الشوط الأول شوط الجمهور، ومن خلال تعلق هملول في ذلك الشوط لراشد بن محمد بن راشد بن عبيد المنصوري بتوقيت زمني 10 دقائق 9 ثواني و2 جزء من الثانية. وشاهدنا أيضا شوطنا الرابع الذي انطلق بشوط الزمول المهجنات الأصايل، وشاهدنا مولع لمحمد بن زيد بن مايد المزروعي قطع مسافة السباق 9 دقائق 55 و2 جزء من الثانية. أما في شوطنا الخامس والجولة الثانية فجاءت بينونة بعرضها الجميل والتميز الواضح مع الإصهار الغربي لمحمد بن زايد المنصوري، توقيتها الزمني 9 دقائق و49 و7 أجزاء من الثانية بشوط الدلال المحليات الأصايل. أما في شوط المهجنات الأصايل والشوط السادس شاهدنا هنالك مشاهدين الأعزاء حفلة من احتفلت بذلك الناموس زايد بن ساري بن بلوش بن براك المزروعي 9 دقائق و52 و8 أجزاء من الثانية. وشاهدنا أيضا الشوط السابع وتابعنا انطلاقة شوط الزمول المحليات، وتابعنا الرسمي لساري بن جاسم من براك المزروعي 10 دقائق و4 ثواني. تهانينا والناموس مع ذلك الفوز لابو فارس، ومشكور يا بن غابش مع تحديات الرسمي بانتصاراته العديدة. نتابع ثامن أشواطنا في هذا الصباح بانطلاقة أيضا شوط الزمول المهجنات الأصايل، ودائما مع الموعد ومع هذه التحديات المثيرة ننطلق مع هذا الشوط. ما الذي يدور مع آخر شوط من أشواط التحدي والانطلاقات الجميلة؟ نذهب مباشرة مع مقدمة الشوط ونجد شاهين لمحمد بالصمغة بن صريو العامري قائدا لتحديات هذا الشوط لشوط الزمول. ثامن أشواطنا من تعدادها، شوط مسك الختام لمن من بين هذه الأسماء والشعارات، وشعار بالصمغة على البداية متمسكا بزمام الأمور، بينما المركز الثاني أصبح من نصيب مشاهدينا متابعين الأعزاء الوصول الجميل في هذه اللحظة من مغرد حميد بن جمعة بن رحمة الدرمكي يقدم انطلاقة مغرد على ثاني المراكز، والمركز الثالث أصبح من نصيب نبراس لمحمد بن زايد بن محمد المنصوري، وكذلك التقدم من العنيد. يا سلام، براك بن جاسم بن براك المزروعي يقدم العنيد في هذا التحدي بحثا عن نقطة ثانية على توالي أشواط الزمول في هذا الصباح. نتابع المركز الخامس أصبح من نصيبه النووي. يا سلام، سعيد بن خميس بن ذيبان المنصوري، يا ما فجر مثل هذا الشوط النووي، يا ما فجر السلامات، يا ما فجر النواميس. هذا هو النووي ينطلق بشعار سعيد بن خميس بن ذيبان المنصوري. يا سلام، أو تابع سادس الأسماء. وين الشعارات؟ أشوف القادم مسامح محمد بن سيد بن خلف بن براك المزروعي يقدم انطلاقة مسامح. إشعار ابو فارس يدفع بالاثنين في هذا الشوط، وأشاهد هنالك بحر محمد بالدودة بن سالمين العامري يتواجد إشعار بالدودة، وانتقل مباشرة إلى شاهين إبراهيم بن سالم بن حمد المزروعي، وكذلك أتابع متعب لمحمد بن فري بن راشد
بن عبيد المنصوري. وهنا الدكتور يتواجد ايضا بهذا التحدي. محمد بن علي بن عبد الله بن عيف العامري ينطلق مع الدكتور على المركز التاسع والمركز العاشر. شوف المركز العاشر 4 زمون في موقع واحد ما شاء الله. وهنا يقترب، هذا هو الراوي ساري بن محمد بن بلوش المزروعي يقدم انطلاقة الراوي في هذا الشوط. يا سلام يا سلام، الراوي سيحكي لنا قصة جميلة بقصة شوط الزمول. هذا هو شوط المهجنات الزمول يا ساري يا بن محمد يا بن بلوش المزروعي. الله، نعود إلى البداية، نعود إلى مقدمة المركز الأول ونتابع اللي منفردين، اللي طايرين بالصدارة، اللي طايرين لحالهم على مقدمة الشوط 3. شوف الخطة في هذا الشوط 3-2، وهنالك تجمع الزمول الأخرى. يا سلام، نعود إلى البداية، نعود إلى مقدمة الشوط. من في الصدارة لا زال بالصمغة محمد بالصمغة بن صريو العامري مسيطر على زمام الأمور. ركز وتابع الجماعة اللي أتوا من كل حد من وصوب يا محمد يا بالصمغة بن صريو العامري. آخر شوط ما في عندنا أشواط عقب هذا الشوط، ما في إلا تاخذ شارة اتحاد سباق الهجن ولا فلا. يا سلام، والجائزة كبرى يا بالصمغة. اوه، العنيد ما حضر العنيد الا بيعاندهم العنيد ويا ما عاندهم، وخذ الناموس وخذ الانتصار. براك بن جاسم من براك المزروعي. يا سلام، خدم والرسمي احد الزمول الشهيرة دائما في هذا المجال. يا ما سطر الناموس خارج هذا الميدان وداخل هذا الميدان. هكذا ياتي العنيد ايضا من خلال التحديات، ويبغي نقطة ثانية العنيد لهذا الشعار على التوالي، شعار ابو فارس السيد احمد بن خلف بن براك المزروعي بتواجد احد المضمرين مبارك بن غابش الوهيبي. المركز الثاني ياتي شاهين لمحمد بن صمغة بن صريو العامري. والمركز الثالث اشوف شعار السيد محمد بن زايد المنصوري يتواجد مع نبراس. الرابع وين الاسماء؟ خلاص بنسير الى بنسير مع العنيد. خلاص اخر شوطنا مع العنيد. ماذا تفعل يا بن غابش؟ ماذا تفعل مع هذا الشعار؟ ما شاء الله تبارك الرحمن. الله يا العنيد يقدم عروضه ما بين الجماهير والمتابعين. إذا النقطة ثانية في صباح هذا اليوم مشاهدينا متابعينا الاعزاء على التوالي يضيفه اشعار سيد احمد بن خلف بن براك المزروعي. سلام يا ابو فارس، تهانينا وهنيا لك هذا الفوز والانتصار والتهنئة لبراك بن جاسم بن براك المزروعي. ومشكور يا بن غابش مع هذا الفوز والانتصار، مزيدا من التقدم دائما مع هذا الشعار. اشعار ابو فارس نقطتين على التوالي في صباح هذا اليوم عن طريق الرسمي، وهذا الشوط عن طريق العنيد. المركز الثاني اشعار محمد بن صمغة بن صريو العامري، والمركز الثالث نبراس محمد بن زايد بن خلفان المنصوري، والمركز الرابع حل في مشاهدينا متابعينا الاعزاء المركز الرابع. هنا ياتي مغرد حميد بن جمعه بن رحمه الدرمكي. وخامس المراكز هنالك لسالي بن بلوش من براك المزروعي. اذا توقيت